حرام صار له ساعتين بالتواليت. مين هاي؟ عم بحكي مع بنات وانا ظهري؟ خلص خلص اتركني، روح طلعني، خلص خلص. بدك هاي المرأة، هاي المرأة ولا حتى فرش ولا افرش. ماشي يا محمد، هلا رح تشوفي، عم تعيدي علي كمان مو؟ خلص روحي انت، طالع طالع وطالع. ها؟ حمودة تعال خلصني، طالع على اختك الصغيرة، بدي اروح انا. ايش فيها معك كل يوم عم بتصرخي؟ يلا ماشي، سدي تمك. ها يلا انا رايحة شي ساعة بجي، ماشي؟ ما تدخل حدا على البيت. ماما ما تطولي، فين الباب يمكن يجي حرامي، طلع على اختك الصغيرة. يلا مع السلامة. ايش يجي حرامي وما بده يجي حرامي؟ لا يلا روح. مين هلا عم دق؟ صحيح ما شو ما في حرامي وما حرامي. حناني قال. مين انت؟ أنا محمد. خلص خلص خذي اللي بدك اياه، بس ما تقتلني الي ولا اختي الصغيرة. إذا ما بتحكي ما رح أعزيك، وين الذهب؟ شو صار حمودة؟ شو صار؟ وين الذهب؟ ليش عم تبكي؟ ماما اجى الحرامي واخذ كل الذهب. لك حمودة شو عمل؟ قلت لك اقفل الباب. هلا شو بدنا نعمل؟ احسن شيء ادق له لسامر. صار لك شيء؟ انا ما فيني شيء، بس هو اخذ كل الذهب. حبابة دقي له لبابا. احسن شيء ادق له لسامر. الو وينك؟ تعال بسرعة بسرعة بسرعة. ايش في لك عم بحرق ضهري؟ ما بهم شو صاير بس تعال. يلا يلا ما تعيطي، جاي جاي. لك ضولي بالك. استغفر الله العظيم. ايه جاي جاي.